السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما كتشوفوا عاوتاني هاد الكرسي جابوا بيم، كرسي ديال الحمام اللي جايبو ب50 درهم. بزاف الناس اللي شكروه، جايب لوين واحد. وبالنسبة لل dimensions ديالو فهو 26 على 33 سنتيم. كاينين هاد اللعيبات هادو او شبيكات اللي كيداروا الماعن. بالنسبة ملي كتغسلي الماعن، يعني كتحطيهم عليهم، فهما جايين بشكل اللي زوين وبثمن 13 درهم. فيهم ربعة اللوينات، فيهم ال gris، فيهم الابيض. كاين هاد اللون هذا اللي هو شفاف. كاينين ايضا هاد الحامل ديال الفرشاة الاسنان، او له عده استعمالات، يعني ماشي بالضرورة هي فرشاه الاسنان، واللي جايب ربعه اللوينات. بالنسبة للثمن 8 دراهم. كاين بالبيض وال gris، noir وال marron. صراحة لوينات زوينين، وايضا يعني له عده استعمالات. كاين ايضا معنا هاد السجاد ديال الحمام اللي جايب ثلاثة د اللوينات وبثمن 40 درهم. كاين ال rose وال noir والابيض. كاين هاد الشكل حتى هو سجاد ديال الحمام اللي جايب 24 درهم، وتا هو فيه ثلاثة د اللوينات، ال rose، ال noir والابيض. هذا هو ال rose ديالو، وكاين الابيض وال noir. هادو هما الشكيلات نتوما. فبالنسبة للأول والثاني جايين تقريبا بنفس الثمن اللي هو 25 درهم. هنا ايضا هاد السداده ديال الباب اللي جايبينها بجوج لوينات وبثمن 5 دراهم. كاين معنا هاد السلة ديال التنظيم، كما كتشوفوا شكلها زوين وجاية بربعه د اللوينات، الابيض وال noir وال gris، عفوا ثلاثة د اللوينات، بثمن 10 دراهم. كاين ايضا هاد العلبة ديال الصابون اللي جاية بثمن 5 دراهم، فيها ايضا ثلاثة د اللوينات. ايضا وعاء للصابون جايب 4 دراهم، هذا هو الشكل ديالو. كاين هاد الوعاء ديال بالاسفنجه ديالو اللي جايبينو حتى هو ب5 دراهم، فيه جوج لوينات، بقى فيه اللون الابيض. وكاين هاد البلاكار هذا بالنسبة لهاد البلاكار جايبينو ب89 درهم. كاين ايضا هاد المجموعة هادي خاصة بالحمام واللي جايبينها في جوج د اللوينات وبثمن 120 درهم. كاينه ايضا معنا machine à laver اللي جايبينها ب2499 درهم. كاين ايضا هذا الرف الخاص بالحمام اللي جايبينه ب220 درهم. كاين ايضا هذا النشار هذا، وكاينين معنا هاد السلات او منظمات اللي خاصين بالملابس الغسيل. كما كتشوفي يعني الداخل ديالهم فيهم واحد الغطاء، واحد السير كيتجمعوا، جايين بجوج د اللوينات وبثمن 90 درهم. هنا البنات كاينين هاد البلاطويات اللي عجبوني وبغيت نشاركهم معاكم، اللي كيجيو بلاطويات مراية شكلهم زوين انيقين، كيجيو ب150 درهم، فيهم مستطيلي ودائري. هذا مستطيل وكاين ايضا دائري بنفس الثمن. هذا هو الشكل ديالو، صراحة بجوج هما غزالين. كاين هاد البلا هذا ديال التقديم كما كتشوفوا، صينية مستديره مع الغطايه ديالها اللي كتجيب 84 درهم او 85 درهم عفوا. كاين ايضا هاد المنظمات ديال الاواني اولا حامل ديال الاواني اللي كيجي بربعه اللوينات، فيه يعني فين ديري الكيسان، طبيصلات، هانتوما حتى فين ديروا المعلقات، الفراشات، شكلهم زوين صراحة. واللي عجبني بزاف هما هاد العلب ديال التخزينه، نتوما شوفوا الشكل ديالهم كيفاش داير، فيها 4 les parties، فيهم احجام مختلفة والوان ايضا مختلفة، فيهم تقريبا 3 د اللوينات. وبالنسبة للاحجام فالصغير كيدير 18 درهم، وكاين المتوسط اللي داير 25 درهم، وكاين الكبير اللي داير 30 درهم. كاين معنا هاد ال bonbonnière ديال البلاستيك ماشي زاج وبسداده ديال العود، جاية ب30 درهم. كاين ايضا هاد الحامل ديال الشموع مجموعة كونه من 3 كتجيب 200 درهم تقريبا. ايضا كاين عندنا هاد الاله ديال الطبخ بالبخار، كاين فيها يعني جوج ديال ال parties، يعني ممكن ديري étage الاولى و étage الثانية، كتجيب 150 درهم. صراحة البنات بالنسبة للبلاستيك ديالها فانا جاني رهيف بزاف، يعني تقدر تهرس صراحة انا ما عجبنيش. ممكن نتوما تعطونا الراي ديالكم فيه بالنسبة للناس اللي فايت ليهم استعملوه. بالنسبة لي راه كيجيب 5 د البياسات، يعني تيتكون من 5 د البياسات.